هاي السيدة العراقية جايبة الخبز، وهنا الولد شايلين وياها بطلة المي على مود توزعها على المتظاهرين، جايبة أكل وياها. قلت لها خالة أصورك؟ قالت لي لا ماما لا تصوريني، أنا ما أريد صوريني. خليتها تمشي قدامي وأنا صورتها. يلا إن شاء الله خير.